अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज तो यार वक्त के ऊपर रब्ता हो गया था, वक्त पर रब्ता हो गया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इन खिफ्तुम अल्ला तुक़सितू फिल यतामा फन्किहू मा ताब लकुम मिनन निसाइ मस्ना व थुलाथा व रुबा। व इन खिफ्तुम अल्ला तादिलू फवाहिदतन औ मा मलकत ऐमानुकुम ज़ालिका अदना अल्ला तऊलू। सूरह निसा आयत 4 इस दर्स जारी है। इसके ताल्लुक में ये जो आखिरी हिस्सा है सूरह النساء الآية الرابعة. जिन लोगों ने इस्लाम पर نحن بصدد تفسير الآية الرابعة من سورة النساء. لقد اعترض بعض الناس على الجزء الأخير منها واتهموا الإسلام بأنه قد أمر بالزواج بأكثر من واحدة، مما أدى إلى انتشار الفاحشة في البلاد الإسلامية لدرجة يندر لها نظير. كنت أريد أن أقدم لكم مقتبسا من أحد الكتب ردا على هذا الاتهام، ثم أعلق عليه مختصرا ولا ألتفت إلى ما في هذا الكتاب لأنه يحتوي على أحداث مشينة جدا، ولا يبدو جميلا التعليق الطويل عليها بدوافع الانتقام. على أية حال، هذه الأحداث نتيجة للتعاليم المسيحية، وبما أنهم هاجموا التعليم الإسلامية فلا بد من القيام بالرد على ذلك من خلال تعاليمهم بشيء من التفصيل. إذن فإنهم يدعون كما نقل القسيس ويري بأن الإسلام أمر بالتعدد وسمح إلى جانب ذلك بأخذ ملك اليمين، مما أدى إلى انتشار الفاحشة في البلاد الإسلامية لدرجة لا يعثر على مثال لها في التاريخ. وعليه فإن الذين حكمهم الإسلام كانوا أوسخ الناس وأسوأهم أخلاقا وسيرة، سواء أسلموا أم لم يسلموا. ख्वाह वो फिर मुसलमान हो या ना हो, सब उसके दायरे के अंदर आ जाते हैं। इसके बरक्स ईसाइयत ने जो पाक तालीम दी, जिसको वो उछालते हैं, वो राहबाना तालीम है। وعلى عكس ذلك قدمت المسيحية تعليم الرهبنة الذي يعتبرونه تعليما مقدسا ويبجلونه، وهو يعني الامتناع عن الزواج قدر المستطاع. وهذا التعليم أدى إلى نشوء حالة من الراهبات اللواتي يقسمن بأنهن لن يتزوجن مطلقا. فهل هذا هو التعليم الفطري؟ سأقدم مقارنة بين هذين التعليمين. فمن بين الكتب الكثيرة التي ألفت حول هذا الموضوع كتاب بعنوان بريستكرافت الذي ألفه ويليام هاورد، وقد قام بالبحث المضني لجمع الأحوال الثابتة تاريخيا لمختلف الأديرة أو التي ظهرت للعيان من خلال أعمال التنقيب في تلك الأديرة. فمثلا يقول: عندما تمت أعمال التنقيب في بعض الأديرة فإن الكنز الذي عثر عليه كان عبارة عن جثث الرضع الكثيرة التي دفنت في أرضها حتى لا يفتضح أمر الساكنين في تلك الأديرة، ويظلوا يتمتعون بالحصانة المعهودة. وهكذا فإن المواليد غير الشرعيين الذين كانوا يولدون بعد 9 أشهر من حملهم كانوا سيعلنون عن فداحة الموقف، ولكن يبدو من عاقبتهم أن النظام والمؤسسة الكاملة كانت توفر لأصحاب هذه الأعمال الحصانة ضد الفضائح. وكانت هذه الأعمال تحدث يوميا ولم يكن يسمح لأحد بإفشاء هذا الأمر الداخلي. هكذا كان الولدون الصغار يقتلون ويدفنون في الأديرة، وقد عثر على جثث مئات من الأولاد الصغار الذين كانوا قد دفنوا داخل هذه الأديرة. जिसके ऊपर किसी को इजाज़त नहीं थी कि वो घर की बात बाहर निकाले,
और कसरत के साथ ऐसा होता और फिर उनका कत्ल भी किया जाता है। على أي حال لا أستطيع أن أذكر جميع ما كتبه هذا المؤلف، بل استخرجت بعض المقاطع التي توضح كيفية انتشار السيئة فيهم، والتي هي تسلط الضوء على أهدافها وتخبر عن الظروف التي أدت إلى تقويتها. ورد في الصفحتين 68 و 69 من هذا الكتاب المذكور بريستكرافت: كان الجميع يعترفون بذنوبهم عند القساوسة، إن نظام الاعتراف هذا سبب بلاء عظيما لهم. ثم يقول الكتاب: كان لزاما على كل شخص أن يعترف بذنوبه أمام القساوسة. وهكذا وقعت بين القسيس حرب قوية ضد الجميع، وأصبح بإمكانه استبعاد الآخرين على الصعيد العملي. possession of everything which could enslave a man to him. कहते हैं हर शख्स के लिए ज़रूरी हो गया कि वो अपने गुनाह पादरी के सामने अपने गुनाहों का इतराफ़ करे या अपने गुनाह तस्लीम करे। इस तरह पादरी के हाथ में हर ऐसे शख्स के खिलाफ एक बहुत बड़ी ताकत जमा हो गई, जिसके नतीजे में अमलन वो हर दूसरे शख्स को अपना गुलाम बना सकता था। The priest had not only power to hear sins, but to pardon them. मुश्किल ये थी कि चूँकि सिर्फ उसको ये والمشكلة أن القسيس لم يكن يتمتع بهذه الصلاحية من عند نفسه حتى يستمع إلى الاعتراف بذنوب الناس، بل كانت الكنيسة تخوله أن يغفر تلك الذنوب أيضا. لذلك فكان الناس يأتون إلى القس بكثرة ويعترفون بذنوبهم أمامه ثم يطلبون غفرانه. وكان من بينهم عدد كبير من النساء أيضا اللواتي يأتين القس ويخبرنه عن أحوال حياتهن الخفية. وهكذا كان القس يمتلك حربة ماضية ضدهن، وبالتالي كان يضطرهن إلى الفاحشة مستخدما هذه الحربة القوية. और वो प्रीस्ट भी जो सेकुलर थे, सेकुलर से मुराद तो अमूमन ला मज़हब होता है, लेकिन मुमकिन है वो प्रीस्ट जो बाकायदा एक निज़ाम का जुज़ना बन चुके हों वाव करके, उनको ये सेकुलर يقول إن ملايين القسس كانوا علمانيين. المراد من العلماني عموما هو اللاديني، ولعله يقصد بذلك أولئك القسس الذين لم يصبحوا بعد جزءا من نظامهم الرسمي. على أي حال يقول: وكانوا ممنوعين من الزواج. ثم استخدم المؤلف هنا التعبير نفسه الذي استخدمه المعارضون في مهاجمة الإسلام، حيث قال pampered child، تعني الطفل الذي أفسده الدلال الزائد. فقال: كانوا مدللين بسبب عيش البذخ والراحة، ففسدت أخلاقهم وأمزجتهم بسبب ذلك العيش الرغد، كما أدى إلى إفسادها الفرص الكثيرة المتاحة لهم لإشباع الدوافع الشهوانية. ثم يقول: और शहवानी जज्बात को पूरा करने के लिए जिस कसरत से उनको मौके मुयस्सर थे, उसकी वजह से هؤلاء الأشقياء قد سلطوا على عالم الإناث كمستشارين، فنزلوا عليهن كبلاء مفاجئ وجعلوا أخدانا للنساء ليطلعوا على أسرارهن. कहते ये हैं बदबख्त लोग जो बेचारी जिस्मानी दुनिया पर मुशीर के तौर पर बलाए नागहानी बन के उतरे हैं। ये लोग थे जिनको निस्वानी दुनिया का मुशीर मुकर्रर किया गया। कन्फेस काउंसलर्स एंड कन्फेसर्स, और उनसे उनके राज मालूम करने के लिए उनके हम राज बनाया गया। ये कन्फेसर का यहाँ ये माना है जो उनके राजों के नकीब बन गए। With secrecy in one hand, كان في إحدى يديهم سلاح هذه الأسرار، وفي أخرى منصبهم لغفران الذنوب. हाथ में उनके राज रखने की ताकत का हथियार था कि हम चाहें तो तुम्हारा राज रख सकते हैं, दूसरे हाथ में तुम्हारे हर किस्म के गुनाह हम बख्श सकते हैं। इसका कहता है the effect on domestic purity may be readily imagined
इससे अंदाज़ा कर लो ومن هنا يمكن أن تقدروا مدى التأثير السيء لهذا الوضع على الحياة العائلية للعالم المسيحي وعفته وطهارته. कितना एक माकूल मुदल्लल बयान है। कहाँ ये कि एक आदमी 2 शादियां कर लेता है तो उसका अखलाकी। لاحظوا الآن ما أقرب هذا البيان إلى العقل وما أبعده من أن يؤثر سلبيا على أخلاق العالم إذا تزوج أحد ب2، لأن الذي يتزوج ب2 فلا بد أنه يقوم بذلك حتى لا يقع في السيء والمنكر، وإلا فما الحاجة إلى الزوجتين؟ الامتناع عن ارتكاب السيئة حالة يمكن أن تجبر الإنسان على الزواج الثاني، وإلا فمن كان عديم الحياء فليس سهلا عليه تحمل هذه المسؤولية. was another means of building up a perfect despotism by papists. والأمر الثاني الذي يكتبه هذا الكتاب هو: لقد لعب القصص الأديرة دورا هاما جدا في ترسيخ النظام الكنسي الظالم في المناطق التي كانت خاضعة لسلطان البابا. मॉनेस्ट्रीज ने बहुत बड़ा काम किया है, उन्होंने इसको एस्टेब्लिश करने में बड़ी मदद दी है। मंकरी से मुराद है जहाँ मंक्स बनते हैं, वो खास किस्म के पादरी जो मंक्स के तौर पर मंकरी में रहते थे और फिर नन भी रहा करते थे। المراد من مونكري هو مكان تخريج القصص والراهبات. يقول: لم يكن مسموحا لهم الزواج. يقول حضرته: يجب التأكد من المرجع. सेकुलर क्लार्जी मंकरी के मुकाबले पर क्या माने हैं? ऑर्डेन्ड और इनऑर्डेन्ड, वो सेकुलर भी ऑर्डेन्ड ही होती है, उनको भी शादी की इजाज़त नहीं, ये चेक करना। And hence flowed a torrent of corruption throughout the world. يقول الكتاب: أدى هذا الوضع إلى فتح طريق ليتدفق منه سيل عظيم للسيئة في العالم كله. In the 3rd century they formed, says Mosheim, connections with those women who had made vows of chastity. 3री सदी में وفي القرن الثالث الميلادي قد أقاموا علاقات جنسية ممنوعة مع هؤلاء الراهبات اللاتي حلفن يمينا بأنهن سيبقين عذراوات أي لن يتزوجن. And it was an ordinary thing for an ecclesiastic to admit one of these fair saints to his bed, but still under the most solemn declarations that nothing passed. ثم يقول: لقد أصبح من المعتاد أن يدخل القصص على هؤلاء الراهبات الجميلات المقدسات في أسرتهن، ورغم كل ذلك كانوا يقومون بإقرار صالح أن هذه العلاقات لن تؤثر بحال من الأحوال على عفتنا وطهارتنا، أي أنهم كانوا يحلفون بأن هذه العلاقات غير الشرعية لن تؤثر بحال من الأحوال على اليمين التي حلفوها من أجل الالتزام بالرهبنة. और अच्छे नजर आने वाले सेंट्स को जो औरतें थीं अपने बिस्तर में दाखिल करना उनके लिए एक रोज़मर्रा की मामूल की बात थी, लेकिन एक शर्त के साथ, still under the most solemn declarations, इस فهؤلاء هن المحظيات المقدسات التي تكلم عنهن الكتاب. والآن سوف أذكر لكم كلماته التي تبين كيف عاقب الله تعالى المعترضين على الإسلام على سلاطة لسانهم، حيث إن أهل ديانتهم المنصفين قد كشفوا الستار عن أسرارهم التي لم يكن أحد مطلعا عليها خارج ديانتهم حتى يكتب عنها فينشر بين الناس. ये आपस का एक हल्फ उठा लेते थे, वो अपनी जगह कायम है, ये रिश्ता अपनी जगह उस्तवार। These holy concubines, ये मुकद्दस दाश्ताएं, इसने भी दाश्ताओं पर जुबान खोली है। يقول وهو يستخدم مصطلحا اخترعه المحظيات المقدسات بأن هذه الحكاية قد بدأت في القرن الثالث الميلادي، وعندما حل القرن العاشر بلغ الأمر هذه الدرجة أنه لم يبقى أي راهب منهم لم يخالف جميع القوانين المكتوبة في الشريعة الكنسية التي يحلفون اليمين بطاعتها والتزامها.
कहता है होली कॉन्क्यूबाइंस, ये नई इस्तिलाह निकली है कि ये मुकद्दस दाश्ताएं वर कॉल्ड मुलिएज सब इंट्रोडक्टा। ये कोई लैटिन लफ्ज़ लग रहा है, मुलिएज और मुलिएरेस। إلا أنهم ظلوا حتى القرن العاشر يعيشون حياة مليئة بالملذات مع هؤلاء المحظيات المقدسات. Licentiousness and ignorance increased that in the 10th century few of the monks knew the rules of their own orders which they had sworn to obey, but lived in the most luxurious and prodigal magnificence with their concubines. कहते हैं 3री सदी से शुरू हुआ होगा किस्सा, और 10वीं तक पहुंचते पहुंचते तो ये आलम हो चुका था कि शाज़ और नादिर ही कोई ऐसा मंक दिखाई देता होगा जो अपनी मंकरी के अपनी इंस्टीट्यूशन के तमाम कवानीन तोड़ न चुका और उनसे बाला ना हो चुका हो, जिनके मुताबिक कस्में खाई हुई थी कि हम इनको जरूर फॉलो करेंगे, but lived in the most luxurious and prodigal magnificence with their concubines. इन मुकद्दस दाश्ताओं के साथ बड़ी शाहाना जिंदगी वो बसर करने लगे थे 10वीं सदी तक. The history of every European nation is full of the fearful and disgraceful details of the rank licentious corruption of monasteries and priestly houses. कहता है किसी एक मुल्क का किस्सा नहीं, तमाम यूरोपियन ममालिक में, तमाम यूरोपियन कौमों में يقول: ليست هذه قصة بلد معين، بل تجدون في جميع البلاد الأوروبية وفي جميع الشعوب الأوروبية مثل هذه القصص المخيفة والمشينة التي كانت تحصل في الأديرة والمنازل الكهنوتية. ऐसी करप्शन की अपने आप को इजाज़त देना, लाइसेंशियस, जो ऐसी करप्शन जो हर चीज़ की खुली इजाज़त दे देती है, छुट्टी दे देती है. रैंक से मतलब है हर किस्म की ज़लील तरीन इंतहाई हद तक पहुँची हुई या गिरी हुई हद से ज़्यादा. रैंक लाइसेंशियस करप्शन ऑफ मॉनेस्ट्रीज एंड प्रीस्टली हाउसेस, मॉनेस्ट्रीज की وكانوا يجيزون لأنفسهم ارتكاب أعمال الفساد والأعمال الساقطة إلى أقصى الحدود. مثل هذه الحكايات تجدها في المنازل الكهنوتية في جميع بلاد أوروبا. वो जो राजों से पर्दे उठाए गए हैं मालूम तौर पर हमारे कमिश्नर्स के जरिए जो मुकर्रर किए गए थे, of the commissioners of the state of the monasteries in our own country previous to their dissolution are too offensive to human nature to be mentioned. कहते हैं वो कमिश्नर्स जो मॉनेस्ट्रीज को ख़त्म करने से पहले, हमारे मुल्क में भी मॉनेस्ट्रीज थीं और उनको बिलाखिर إن مفوضي الدولة قد كشفوا الستار عن كثير من الأمور. يقول: كانت هناك منازل كهنوتية في بلدنا أيضا، ثم ألغيت وفق قرار قانوني، ولكن المفوضين الذين عهدت إليهم مهمة إعداد تقرير حولها قد ذكروا في تقريرهم أمورا مشينة جدا حيث لا يسعه ذكرها. उनके बयान की भी हमें ताकत नहीं है. What was worse, while they had been for generations living in this abhorrent style, having the very monasteries swarming with loose women, they had not only been burning all those who dared to differ with them in opinion, but it is declared by an act of the 4th year of Henry VII that upon trust of the privilege of the church, diverse persons lettered had been made bold to commit murder, rape, robbery, theft and all other mischievous deeds. कहता है सिर्फ इसी हद तक बात रह जाती तो फिर भी हम समझते कि चलो एक हद पर आकर ठहर गए. يقول: لو توقف الأمر عند هذا الحد لقلنا بأنه بلغ حدا معينا وتوقف الآن، إلا أنه تجاوز جميع الحدود، حيث إن أفظع الأمور وأشنعها أن هؤلاء الأشقياء كانوا يتمتعون بصلاحية تامة من أجل تغطية جرائمهم
كان يأمر بحرق من يهتك أسرارهم أو يتكلم خلافا لرضاهم. فهكذا ألوف من الرجال والنساء قد أحرقوا وهم أحياء، ولم يستطع أحد أن ينبس ببنت شفة على فعلهم هذا أو يعترض عليه. لم يسجل هذا الكتاب أسهل الطرق المستخدمة لديهم من أجل تنفيذ هذه العقوبة البشعة، إلا أنه موجود في كتب أخرى. ولكن دعوني أولا لأعطيكم مرجعا لهذا الكلام الذي نقلناه. بريسكرافت الصفحة 146 لابد من ذكر مكان الطبع مع الصفحة، ولقد ورد ذكر الطبع أيضا لعله طبع في ميدلسكس. إن قراءة الأرقام الرومانية صعبة جدا، لأن بعض الأرقام الصغيرة إذا وردت عن يسار الرقم الأساسي مثل 5 فهي تضاف إليه، أما إذا وردت عن يمينها فتنقص منه. وعليه فإن رقم هذه الصفحة طويل جدا، فلا يسعني ها هنا أن أجمع الأرقام كلها. على أي حال، أرقام الصفحات التي أخذت منها المقتبسات السابقة هي 68 69 82 83 146. बता रहा था कि वो जो जलने के किस्से आपने सुने हुए हैं, हजारहा औरतों को जिंदा जलाया गया है। لقد سبق أن سمعتم موت بعض النساء حرقا بالنار، فقد كان سببه وفقا لقول هذا الكتاب وأنه كلما احتجت امرأة ضد المنكر كانوا يستخدمون ضدها سلاحا واحدا، وهو اتهامها بأنها ساحرة، وهكذا يبعدونها عن طريقهم. كانت الكنيسة تتمتع بكل هذه الصلاحيات، ولا يقدر أي قانون الحيلولة دون تنفيذ أوامر الكنيسة. يعني أنه كلما صدرت أوامر بحرق إحداهن بتهمة أنها ساحرة لا يسع أحد الحيلولة دون ذلك. فكانت الكنيسة قد أحرزت مثل هذه القوة الهائلة، وكانت الكنيسة قد وضعت قانونا يلجم به لسان هذه المرأة حتى ولو لم يثبت أنها ساحرة. ووفق هذا القانون كانت الكنيسة تصدق مبدئيا أي تهمة بممارسة السحر موجهة إلى أي امرأة، وتقول بأننا تحرينا الأمر ووجدنا أن الأمر بحاجة إلى مراقبة الحالة ثم يتم اختبارها نهائيا، وهذا الاختبار لم يكن فاشلا قط. जो किसी सूरत में भी नाकाम नहीं हुआ करता था, वो यह था कि इसको हाथ पांव बांधकर तालाब में फेंक दो। وكانت طريقة هذا الاختبار هو أنهم كانوا يربطون يديها وقدميها ثم يرمونها في بركة ماء، فلو نجت من الموت فإنها ساحرة تستحق العقاب حتى الموت، وإن لم تنجو فإنها بريئة، إلا أنها في هذه الحالة تكون قد فارقت الحياة. فبعد كل ذلك هل تجرؤ إحداهن على التفكير في مثل هذه الأمور؟ لا بد أن تكون خائفة مذعورة وبعيدة عن مثل هذا التفكير. مع كل هذه الفظاعة أرادوا التحقيق في الأمر، وهو ما يذكره الكتاب. فلما كثرت هذه الأقوال وبدأت ردة فعل الناس تظهر للعيان، عينت الحكومة بعض المفوضين، ويبدو أن الكنيسة كانت قد ضعفت قليلا فخضعت للتحقيق، فكشف عن أمور مخيفة ومروعة. फिर जब उन्होंने तहकीकात की हैं तो बहुत ही खौफनाक हालात से पर्दे उठाए हैं। ونشر كتاب في إنجلترا أيضا حول هذه الأمور المكتشفة، واسمه English Monks and the Suppression of the Monasteries لمؤلفه جوفري باسكرविल। इसने जो कुछ लिखा है वो तफसील में यहाँ जाने की जरूरत नहीं। لا أستطيع الدخول في التفاصيل التي أوردها هذا المؤلف. باختصار، إن المؤلف ينقل مجريات هذا التحقيق الذي قامت به اللجنة الحكومية المخصصة للتحقيق في هذه الأحداث. وفيما يتعلق بالسيئات والمنكرات فالعالم كله غارق في هذا السيل. लेकिन अगर मुआवजा करना है और क्योंकि मुआवजा नहीं किया गया है तो
तो फिर मजबूरन ये बात ولكن لو أجريتم المقارنة فلا بد من القول إن العالم المسيحي سواء في أوروبا أم إفريقيا أم الفلبين يفوق العالم الإسلامي في انغماسه في الملذات والشهوات عشرات المرات، بل لا وجه للمقارنة بينهما. कोई मुआवजा नहीं है। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि गैर ईसाई दुनिया में أما بالنسبة إلى التستر على هذه الأمور في بعض البلاد فلا شك فيه، ولكن مع كل ذلك ظهرت بعض الأمور التي يمكن أن تستشف منها الحقائق، منها عدد مواليد الحرام وعدد الإجهاضات، وذلك لأنه عندما يتم إسقاط مثل هذا الولد الذي هو ولد حرام في مجتمع ينظر إليه بعين النفور، क्योंकि जब ऐसा बच्चा हो तो उसकी एबॉर्शन कम से कम ऐसे ममालिक में जहां सोसाइटी يصعب التستر على مثل هذا الأمر. ومن جانب آخر هناك مجتمع يحاول أفراده التستر على آثامهم نتيجة الضغوط الاجتماعية، فلا يمكن القول وفق الحقائق المنشورة أن الفحشاء تقل في هذه المجتمعات، لذلك فهي بلاد طاهرة. कि जो पब्लिश्ड फैक्ट्स हैं, जो शायदशुदा हकीकतें हैं، وهو ما يلاحظ في البلاد المسيحية. لا، هذا الاستدلال ليس صحيحا، لأننا نعرف أن الضغوط تولد النفاق. فمثلا ينكشف بعض الجرائم هنا لأن الناس يعترفون بها إلا أنهم لا يعترفون بها هناك، أي في بعض الأماكن الأخرى. لذلك ليس بصحيح إبداء هذا الانطباع بناء على المنشور والمعلن عنه بأن هذه الأحداث تكثر هنا أو تقل هناك، لأنني أجريت تحقيقا حول هذا الأمر وعلمت أن السبب الكبير من وراء تفشي الفاحشة في البلدان الفقيرة هو الفقر، ولا فرق في ذلك بين البلاد المسلمة وغير المسلمة. गुर्बत की वजह से फैल रही है और उसमें इस्लामी गैर इस्लामी मुल्क का फर्क नहीं है। अरब ममालिक में चूंकि बुनियादी मयार जिंदगी ऊंचा है، ولما كان مستوى المعيشة في البلدان العربية عاليا فلا دخل للعنصر الاقتصادي في هذا الأمر. ويعترف المحققون بأن مستوى الفاحشة في هذه البلاد العربية منخفض جدا، أي أن مستوى الطهارة فيها عال نسبيا، ومرد ذلك إلى قوانين البلاد والتعليم الإسلامية. فلا نستطيع أن نقول جزما عن أي بلد أن مستوى الفاحشة فيه منخفض كثيرا غير البلاد العربية التي تنفذ فيها القوانين الإسلامية بصرامة. وليس لأي باحث أن يقول بأن الفاحشة في هذه البلاد أكثر من البلدان الأخرى، إلا أن هناك أشكالا أخرى للفاحشة قد روجت فيها ولا داعي لذكر تفاصيلها هنا. मगर मैं ये बताना चाहता हूँ कि अखलाकी दबाव के बढ़ने की वजह से मुनाफिकत भी बढ़ जाया करती है। इसलिए मैं باختصار كنت أقول بأن الضغوط الأخلاقية تولد النفاق وتزيده، لذلك فلا يمكن اعتبار بلد طاهرا أو فاحشا بناء على هذا الأمر. ولكن من البديهي أنه حيثما سمح للناس بممارسة هذه الأعمال بمطلق الحرية من دون أن يكون هناك دور للضغوط الأخلاقية، فإنه يتورط في الفاحشة كثير من الناس، في حين لا يسعهم التورط فيها ولا يخطر ببالهم ارتكاب مثل هذه الأمور عند وجود وازع الضغوط الأخلاقية. فهناك كثرة كثيرة من الفتيات اللواتي يتعرضن للاغتصاب من مثل هؤلاء الوحوش من الناس. أما من ناحية الإحصائيات فإن الإحصائيات التي تتكلم بنفسها فهي المتعلقة بالإجهاض، ومنها ما تتعلق بأمراض الجنس أيضا. وأقدم لكم بعض المراجع من هذا المنظور. ولا يسع أحدا القول بأن هناك أطفالا كثيرين في البلاد الإسلامية يولدون بالحرام إلا أن المجتمع يخفيهم،
لأنه لا يمكن التكتم على الطفل عند ولادته، كما أنه كلما كان في النفوس كراهية ونفور لشيء برز هذا الشيء للعيان بشكل طبيعي. لذلك لا يمكن أن يختفي الإجهاض في مثل هذه البلاد. أما البلاد التي لا يؤبه فيها بمثل هذه الأمور فتنشر هناك الإحصائيات بكل تفاصيلها. अब मैं आपके सामने बगैर शादी की पैदाइश की शरह बाज़ मुस्तनद हवालों के साथ पेश। والآن أقدم لكم من خلال بعض المراجع الموثوق بها نسبة المواليد الذين ولدوا بدون زواج والديهم. لقد قلت بأننا سوف نثبت ذلك من خلال المراجع الموثوق بها، إلا أنني لم أقدم مرجعا واحدا. ما هذا؟ لقد أخجلتموني. لا نستطيع أن نقدم شيئا غير موثوق به. أين المراجع؟ هل ذكر اسم الكتاب الأصلي؟ कहाँ है वो? उन्होंने असल किताब का हवाला दिया, नाम लिया है। ये तो ये है मेरे सामने, ब्रिटिश जो नेशनल सोसाइटी फॉर प्रिवेंशन ऑफ क्रूएल्टी टू चिल्ड्रन। لقد ذكر اسم كتاب الجمعية الوطنية للوقاية من القسوة على الأطفال، National Society of Prevention of Cruelty to Children. تقع عليك المسؤولية كلها يا صالحة صفي، وسوف يسجل هذا الأمر باسمك، بما أن صالحة صفي سيدة محنكة وهي أمينة المكتبة وحاذقة في عملها، ولا يمكن أن تقول كلاما غير صحيح. كنت قد طلبت منها أن تقدم المقتبسات من الكتب والمجلات الموثوق بها، فإذا كانت هذه المراجع مرسلة من قبل صالحة صفي فهذا دليل على أنها موثوق بها. وهذا طريق آخر لتوثيق الأمور. يقول الشيعة عن بعض الأمور بأنها من أحد أئمتنا، ولا يمكن أن يتكلم الإمام كلاما غير حقيقي. أما في جماعتنا فلا يجانب الصواب أيضا من ليسوا بالأئمة. ये हवाले ये बता रहे हैं कि تخبرنا هذه المراجع بأن عدد المواليد الشرعيين بعد زواج والديهم في أمريكا كان 2,855,211 عام 1972، وكان عدد الأولاد غير الشرعيين الذين ولدوا بدون زواج والديهم 403,200، ثم تجاوز هذا العدد عام 1989. لقد أخذت هذه الإحصائيات من كتاب نشر حديثا، إلا أنه قد مضت مدة لا بأس بها على مرور عام 1989 أيضا. على أي حال كان عدد المواليد الشرعيين عام 1989 2,896,610، وهذا يعني أنه لم يتجاوز هذا العدد كثيرا بين عام 1972 وعام 1989، في حين ازداد عدد الأولاد غير الشرعيين زيادة ملحوظة، إذ بلغ 597,788، وهذا العدد كان يشكل 17.1% من العدد الإجمالي للمواليد. जो बगैर शादी की थे और ये कुल निस्बत 17.1% बनी। फ्रांस में 72 में 7.4 थी। إن نسبة الأولاد غير الشرعيين في فرنسا عام 1972 كانت حوالي 7.8% وازدادت عام 1980 لتصل إلى 11.4%. أما في ألمانيا فكانت هذه النسبة تبلغ 16.9% عام 1972، وبلغت 22.8% عام 1980، وقد مضت مدة طويلة الآن على عام 1980. كانت هذه النسبة تبلغ 8.6% عام 1972، ثم وصلت إلى 10.4%
وتسعة أجزاء من العشرة من المئة عام 1989. أما السويد فهي على رأس هذه القائمة، إنها تعيش هذه الأجواء منذ مدة طويلة، إذ نرى المسيحية تقف متكاتفة مع الإلحاد في هذا البلد، مما أدى إلى تحول عامة الناس إلى تقبل فكرة الإلحاد، وأصبحت مدارسها وكلياتها بؤرا لنشر الإلحاد. مع كل ذلك، إذا كان السؤال يتعلق بالإسلام، فإن المسيحية فيها تتخذ مواقف متشددة ضد الإسلام لكونها حائزة القوة الكبيرة فيها، فإنها تدلي ببيانات متشددة ولا تلقى أي معارضة. ليس للمسيحية هناك من شغل سوى معارضة الإسلام، وهو أمر يجب أن يدعو السويديين إلى القلق، فلا بد أن يفكروا فيه. كانت نسبة الأولاد غير الشرعيين في ألمانيا عام 1972 16.2%، ووصلت إلى نحو 25% عام 1980. ولكن نسبة هؤلاء الأولاد في السويد كانت عام 1972 25.1%، ووصلت عام 1980 إلى 39.7%، مع العلم أن هذه النسبة لأولئك الذين تمكنت الحكومة من التحقق من حالتهم بأنهم ولدوا من دون زواج والديهم، فأصدرت عنهم إحصائيات رسمية. 14 से छलांग लगा के 33.2 पे पहुंच गया डेनमार्क। الدنمارك أيضا من الدول الإسكندنافية، وهي تتسابق دوما مع السويد، إلا أن نسبة الأولاد غير الشرعيين في الدنمارك بلغت عام 1972 14.4%، وهي تقل كثيرا عن النسبة في السويد، ولكن حصلت فيها زيادة مهولة إذ ارتفعت هذه النسبة عام 1980 إلى 33.2%. أما النرويج فهي أحسن حال منهما، وليس السبب في ذلك هو الدين، بل إن نمط الحياة العائلية يؤثر في ذلك. معظم مساحات النرويج عبارة عن قرى وضواحي، وأهلها يحبون الحياة القروية. لو لم يكن فيها فساد تعاطي الخمور لكانت النرويج أحسن بلد في هذه المنطقة من الناحية الأخلاقية، إذ إن أحداث ارتكاب الجرائم والاضطهادات التي تقع فيها إنما تقع لسبب تعاطي الخمرة التي لا يستطيعون تركها. لذلك فإن نسبة الأولاد غير الشرعيين في النرويج كانت عام 1972 8.7%، وازدادت عام 1980 لتصل إلى 14.5%. وهناك إحصائيات حول نسبة الطلاق، ولا حاجة لعرضها هنا. والآن أقدم لكم مقتبسا من كتاب رسمي طبعته الحكومة الإنجليزية، ويعتبر هذا بيانا صادرا عن الحكومة. Declaration है, according to the British government's yearly publication Social Trends 25, published 1995. وفقا للاتجاهات الاجتماعية التي نشرتها الحكومة البريطانية عام 1995، إذن هذا مرجع جديد، وهذه الحالة مخيفة جدا. رحم الله تعالى هذا البلد، ويجب على الأحمديين أن يقوموا بالجهاد في محيطهم ضد هذه الظاهرة ليعود هؤلاء إلى الالتزام بالعفة والحياء. बहुत ही खौफनाक हाल है। अल्लाह रहम करे इस मुल्क पे। इसके खिलाफ बाकायदा यहाँ के एमपीओ को अपने अपने माहौल में एक जिहाद शुरू करना चाहिए। हयादारी की तरफ वापस आओ। ये देखें, ये कहता है कि يقول تزايدت نسبة الإبقاء على الحمل بدون الزواج كثيرا، أما الإجهاضات فلا عد لها. और जो गिराए गए हैं वो तो गिराए गए, उनका कोई रिकॉर्ड नहीं। فيذكر نسبة الأولاد الذين نجوا من الإجهاض وولدوا، فيقول إنها كانت قبل 30 سنة واحدا من بين كل 20 ولدا. ولكن الآن ارتفعت هذه النسبة لتصل إلى ما يقارب
واحدا من كل 3 أولاد، وهذه هي الحقائق المسلم بها عندهم. ये जो आज़ाद शुमार हैं ये फिर धोखा भी दे सकते हैं। ऐसे ममालिक जहां علاوة على ذلك هناك جانب مهم آخر أيضا، وهو أن هذه الإحصائيات قد تخدع أحيانا، لأن البلاد التي تعيث فيها الفحشاء فسادا يصبح فيها الزواج نوعا من الغطاء لها، فلا تجدون فيها إلا قلة قليلة من النساء اللواتي يعترفن بأن بعض أولادهن ليسوا من أزواجهن، وإنما ولدوا لهن من أشخاص آخرين. هذه الظاهرة موجودة في مثل هذه البلاد الحرة. يظن عموما في هذه البلاد أن الولد هو ابن شرعي لزوج المرأة التي تعيش معه، ما لم يبرز أحد هذا الأمر من خلال إجراء تحقيق بخصوصه، وهو أمر يصعب الكشف عنه في العالم الثالث. ولا بد أن تكون هذه الظاهرة موجودة أيضا في دول العالم الثالث، لأن الفاحشة تنتشر اليوم في العالم كله، ولكن يصعب الكشف عنها هناك، لأنه لو تكونت لجان للبحث عن هذه الأمور وأرسلت إلى البيوت لتلقت ضربا ولكما من أهلها عند سؤالها عن مثل هذه الأمور، وسيقولون لها: من أعطاكم حق السؤال عن هذه الأمور؟ ومن خولكم لتتهمون بها؟ أما هنا فالأمر يختلف قليلا، إذ نجد الكثيرين يستعدون للتعاون باسم القول الحق، وإذا أرادوا إخفاء الأمر فإنهم يقولون: لسنا مستعدين للتكلم عن هذا الأمر. وفي بعض الأحيان يعترفون بالأمر فيخبرون عما حدث، فهناك سيئة سائدة في مجتمع، وفي مجتمع آخر سيئة أخرى. ففي مجتمع العالم الثالث أدى الضغط الاجتماعي إلى تقليل حجم السيئات، إلا أنه سبب ازدياد سيئات أخرى، وحيثما تمارس القسوة الزائدة وتظهر أنواع من سوء الأخلاق بدلا من تحسينها تزداد نسبة الكذب، ولا سيما إذا كانت مصحوبة بإيقاع عقوبات شديدة على مرتكبي الجرائم. لأجل ذلك هذه الظاهرة الشائعة في دول العالم الثالث عموما، كما أنه تعم بعض البلاد الإسلامية أيضا، أنهم لا يشعرون بالعار إذا أنقذوا شرفهم عن طريق الكذب. أما المجتمع الذي لا يحافظ فيه على القيم الأخلاقية، وإلى جانب ذلك لا تمارس القسوة غير العادية على نتائج تلك السيئات، فإن الصدق يظل في نماء فيه. لذلك فإن هذه الشعوب قد استفادت من هذه الظاهرة، فمع أنها حرة بكل معنى الكلمة، إلا أن الصدق فيها في ازدياد مستمر. ये लोग अगर इस्लाम को कबूल करके सच्चाई की तरफ लौटेंगे, فلو وصل الصدق فيها إلى مرحلة يصبح ميزة للقوم كله، فإنه سينفعه على الصعد الأخرى أيضا. فلو قبلوا الإسلام ثم عادوا إلى قيمهم العليا، فبإمكانكم القول إنهم سيقدمون نموذجا للآخرين وسيصبحون من الصالحين، ولكن لا نستطيع القول نفسه بهذا اليقين والثقة بالنسبة إلى البلاد الأخرى. على أي حال، كنت أقدم أمامكم هذه الحقائق المؤسفة التي وصلتنا لتفنيد الادعاء بأن الفاحشة قد ازدادت في البلاد الإسلامية زيادة عظيمة. لا شك أن الحالة الأخلاقية تردت كثيرا، وكثر النفاق والكذب. مع كل ذلك أقول لكم بكل يقين إن الفاحشة في تلك البلاد الإسلامية أقل بكثير مقارنة بهذه البلاد. على أي حال، ورد في هذا التقرير الذي كنا بصدد قراءته ما يلي: Although the proportions of birth outside marriage varies considerably between countries, it is increasing throughout the Western Europe. The United Kingdom had a relatively high proportion of births outside marriage at 31% in 1992. But the rate is higher still in Denmark and France at 46 and 33. لقد أخبر هنا أن الدنمارك التي كانت نسبة الأولاد غير الشرعيين فيها ترتفع بسرعة فائقة قد بلغت
فيه هذه النسبة الآن 46%، أما في السابق فكانت هذه النسبة 33%. كانت السويد هي السباقة في هذا المجال، أما الآن فقد سبقت الدنمارك السويد أيضا. On the other hand, the rate is still very low in Greece and Italy. يقول بأن هذه النسبة لا تزال قليلة في اليونان وإيطاليا، إذ هي 3% و7%. فما السبب في انخفاض هذه النسبة فيهما؟ السبب في ذلك هو السبب نفسه الذي ذكرته بخصوص النرويج، فحيثما لوحظت ممارسة الضغوط العائلية والاجتماعية أدى ذلك إلى سد أبواب مثل هذه السيئات، وإن حصل شيء منها فسيبقى طي الكتمان ولا يدعه المجتمع لينتشر. उसको बाहर निकलने नहीं दिया जाता। इसलिए ये कहना कि इटली अखलाकी लिहाज से बहुत बेहतर है, ये अदाद शुमार बता रहे हैं, मगर जो अमूमी जायजा है। لذلك فإن القول بأن إيطاليا أفضل أخلاقيا وفق هذه الإحصائيات ليس صحيحا، لأن من يزور إيطاليا رأيه مختلف عما تقدمه هذه الإحصائيات. كما قمت أيضا بزيارتها فقد تلاحظ فيها مظاهر هذه السيئة هنا وهناك، إلا أن النظام العائلي عندهم قد حصرها ضمن العائلة فقط، كما أن بعض الضغوط العائلية أيضا تؤثر في تقليل هذه النسبة. ولا شك أن هذه النسبة تقل في إيطاليا عن البلدان الشمالية في أوروبا، ولكن العامل المؤثر في تقليل هذه النسبة هو الرقابة العالية التي تلعب دورا هاما فيه. इसीलिए हमें यहाँ भी इससे फायदा उठाना चाहिए। जहाँ ये ख़ानदानी कदरें टूटती हैं वहाँ मुआशरे का अमूमी नुकसान वहाँ ज़्यादा सरायत कर जाता है। ويجب أن يستفيدوا في هذا البلد أيضا من هذا العامل لمكافحة السيئة، وحيثما تراخت هذه القيم العائلية أو تمزقت صارت في المجتمع مثل هذه المفاسد بشكل عام. إن المسلمين عموما والأحمديين خصوصا يواجهون مشكلة كبيرة في أمريكا. لقد فسد المجتمع وصار مسموما لدرجة لا نجد على وجه الأرض مجتمعا مسموما مثل مجتمعهم. فقد فتحوا أماكن لتعليم الفاحشة والجنس، ولا توجد مثل هذه الظاهرة في أي مكان في العالم كله. إن أفلام أمريكا أيضا قد أفسدت العالم كله من هذه الناحية، فإن أمريكا تقود العالم في الفحشاء فتقتدي بها أوروبا ثم تتبعها البلاد الأخرى. पहले तो सैटेलाइट टेलीविजन का रिवाज नहीं था, इसलिए तीसरी दुनिया के ममालिक तक इन बेहिया फिल्मों की لم تكن هناك القنوات الفضائية في السابق، لذلك لم تجد أفلام الخلاعة هذه طريقا إلى بلاد العالم الثالث. أما الآن فكثرت القنوات الفضائية التي تكاتفت مع ترويج الفاحشة لدرجة أن الفضائية اليوم لا تستمر إلا بهذه الطريقة، اللهم إلا القناة الفضائية الإسلامية الأحمدية. والسبب في ذلك هو أن جميع الشركات التي تعمل على إيصال البث الفضائي للتلفاز وبرامجه في العالم كله إنما تعمل على ما تكسبه من خلال الإعلانات والدعايات من شركات أخرى. فلا توجد هناك جماعة مخلصة تضحي بأموالها للمحافظة على طابع خاص للقناة. فلا توجد مثل هذه القناة في العالم كله إلا قناة الجماعة الأحمدية، ولن يكون لها مثيل في هذا المجال، لأن الله تعالى وفق الجماعة الأحمدية للتضحية من أجل القيم المثلى، وهي تستمتع بمثل هذه التضحيات. فهي الجماعة التي لا تمل من التضحية، بل كلما قامت بها ازدادت متعة. ومن هذه الناحية إن مثل الجماعة الإسلامية الأحمدية كمثل تلك القطة التي كانت تلحس الحديد الخشن فأدمى ذلك لسانها فأخذت تأكل دمها ولسانها وتتلذذ من دون أن تعرف الحقيقة. वही हाल जमात अहमदिया का इस हद तक है
कि कुर्बानी में إن حالة الجماعة الإسلامية الأحمدية تماثل حالة تلك القطة في هذا النطاق فقط، بأنها تستمتع بالتضحية كما تستمتع القطة في المثال المذكور، إلا أن هناك فرقا كبيرا بين هذين المثالين، وهو أن هذا اللسان الذي تلحس به الجماعة الإسلامية الأحمدية لا يهترئ ولن ينتهي، لأن الله تعالى وعدها بأنها لو أقدمت على التضحية بلسان واحد فإنه سيعطيها مئات الألوف من مثل هذه الألسنة، فلن تنتهي هذه الألسنة التي تتمتع بها الجماعة. अब ऐसे जंगल में फंस चुके हैं कि उनके बस की बात ही नहीं रही। मेरी मुख्तलिफ टेलीविजन के नुमाइंदों से जो यहाँ हमारे فإن قناة الجماعة الإسلامية الأحمدية تقوم بأعمال معجزة لتلعب دورا عظيما لمكافحة الفحشاء والمنكر، أما القنوات الأخرى فقد وقعت في فخ الشيطان فليس لها للخروج من سبيل. لقد تكلمت مع كثير من كبار مندوبي القنوات الفضائية الذين كانوا قد أتوا إلى هنا من أجل إتمام بعض الأمور بخصوص قناتنا، فإنهم يعترفون بأنه لا يمكن لأحد إنشاء مثل هذه القناة التي أنشأتموها، ولو أنشأنا قناة نزيهة لسحبت شركات الدعاية مساعدتها، مما يؤدي إلى إغلاقها بحجة افتقارها إلى مشاهديها، وبالتالي لن يشتري أحد المنتجات التي أردنا منكم عرض دعاياتها على قناتكم. فحيثما أنيطت الفحشاء بالدعايات تكون الخسارة المبرمة. وهنا وفق الله تعالى الجماعة الإسلامية الأحمدية أن ترفع صوتها أمام هؤلاء كلهم، أما الآخرون فسيخسرون ويفشلون. هناك حل وحيد لهذا الوضع، وهو أن تنفق البلدان الإسلامية مبالغ طائلة وتؤسس شركات للقنوات الفضائية التي تقتصر على بث برامج دينية. ولكن مشكلتهم أنهم قد لا يجدون مشاهدا لمثل هذه القنوات، فليجربوا وسيجدون أن الناس يغيرون قنواتهم وينتقلون إلى قنوات أخرى. أما بالنسبة إلى برامجنا فيضمن مشاهدوها، لأن دفعهم مبالغ طائلة من جيوبهم لمشاهدة هذه البرامج دليل على أنهم يحبون الحسنة لدرجة يدفعون مبالغ من جيوبهم لمشاهدتها. ولأجل ذلك إن جميع أفراد هذه العائلات صغارا وكبارا تجدونهم أمام التلفاز عند بث هذه البرامج. وكمان الناس في العالم مدمنون على المخدرات، كذلك الأحمديون مدمنون على مشاهدة قناة الأحمدية، وهذا الإدمان محبذ ومشجع. ज़माने के तकाज़े हैं, बेहयाई बज़ाहिर जीतती हुई दिखाई दे रही है, और इसमें सारी दुनिया में सबसे बड़ा किरदार كنت أتكلم عن السيئة التي تبدو في الظاهر أنها تتفاقم وتسيطر على العالم كله، والبلدان المسيحية تلعب في ذلك دورا كبيرا، وهذه الحقيقة ولا يحق لأحد أن يستاء عند سماعها، لأن الأحداث والوقائع الواضحة تتكلم بصراحة، وكلما كثرت القنوات الفضائية كثرت الصور الفاحشة المشينة. और चूंकि बेहयाई के सहारे चल रहे हैं वो निज़ाम, इसीलिए वो وبما أن هذه المؤسسات قائمة على دعم من هذه الفاحشة، لذلك تصبح ذائعة، ولو أخرجت منها الفاحشة لانهار بناؤها. हमारे हक में शराफत और हयादारी के हक में जो खुदा ताला ने कुदरत के जरिए कुदरती तौर पर ومع كل ذلك بدأت تظهر لصالحنا تلقائيا تلك الميول التي أودعها الله تعالى فطرة الإنسان من النبالة والحياة. لا شك أن هذا الاتجاه سائد في كثير من البلدان، حيث ترتبط بعض القنوات ببعض المؤسسات الفضائية لتوفير الأفلام القذرة وترويجها. مع كل ذلك هناك بعض الناس في كل عائلة يجدون في أنفسهم ردة فعل عنيفة ضد هذه الفاحشة، ولا يجدون نظاما بديلا لذلك إلا على قناتنا الأحمدية. وعندما يشاهدون قناتنا
يدهشون من أمرين اثنين، أحدهما أنها قناة نزيهة طاهرة ولا تشوبها شائبة الفحشاء والسيئة، بل هناك سعي متواصل لنشر الحسنة وهو ضد ما يجري على القنوات الأخرى. وثانيهما أن برامجها الدينية شيقة تأسر القلوب والأذهان. ومن هذه الناحية لا تستطيع أي دولة إسلامية أيضا مجابهة الجماعة الإسلامية الأحمدية. وهناك سبب آخر، وهو أن توفير البرامج الشيقة خارج عن قدرتهم، لأنهم عندما يتكلمون عن الدين يستندون إلى علماء من القرون الوسطى لا يصلون بكلامهم إلى النبي صلى الله عليه وسلم، بل يتمرغون في وحول الفيج الأعوج، وهو زمن الظلام، وذلك الزمن الذي يسيطر عليه الفقهاء، وهو زمن أصحاب الفتاوى القاسية الشديدة وسلطتهم، كما كان في المسيحية عصر الرهبنة priesthood الذي ذكرته لكم. كذلك جاء على المسلمين زمان كان الفقهاء فيه يشكلون قوة عظمى، وأصبحت الحكومة أيضا مساعدة لهم لممارسة الظلم. كانت هذه الاتجاهات من أسوأ الاتجاهات في التاريخ الإسلامي، وهذا العصر نفسه أسفر عن أنواع شنيعة من الظلم والاضطهاد، حيث أصبح الغرب يثيرون ضجتهم حولها إلى اليوم، في حين أنهم يخفون مظالمهم التي مارسوها من أجل الدين وباسم الدين، والتي هي أشد وأشنع وأكثر مما فعله المسلمون. على أي حال، هذه هي الحقيقة، أن الدين قد استخدم بطريقة ظالمة في العالم الإسلامي، وهو مؤسف ومدعاة للندم. ولكن المشايخ منذ القدم يتواطؤون مع الحكومة ويضغطون عليها بطريقة عجيبة، ويقولون لمسؤولي الحكومة: إذا كنتم تريدون أن تتجنبوا شرنا فلا بد أن تولوا اهتماما لائقا لفتاوانا، فلو كنتم إلى جانبنا ودعمتمونا فسنجنبكم شرنا. وهكذا يسير العلماء والمشايخ متكاتفين مع المسؤولين الحكوميين حتى يتحول الساسة إلى عبيد المشايخ، ويصلون إلى نقطة يصعب عليهم الرجوع منها ولا يسعهم التخلص منهم. هذه هي اللعبة التي لعبت في العصور الوسطى، وهي التي تلعب اليوم في البلاد الإسلامية. ننبههم إلى هذا الأمر مرة بعد أخرى، إلا أنهم لا ينتبهون. ولكن الذين يستمعون إلى هذه النصائح في برنامج لقاء مع العرب وغيره، فإن كثيرا منهم يراسلوننا أو يتصلون ويقولون: لقد تكلمت عما كان يختلج في قلوبنا، كان الدين قد تحول إلى فتنة وفساد ولم نكن ندرك ماذا يجري معنا، ولكننا اليوم عرفنا أن هناك رقيبا إسلاميا حقيقيا ظهر بصورة القناة الفضائية الإسلامية الأحمدية، فإنه لنظام مبارك جدا، وبواسطته سنسعى جاهدين بسرعة فائقة وبتأثير عميق لإحداث التغيير في أخلاق الناس لتصبح أخلاقا إسلامية. ولكن الحالة الراهنة هي أن كفة السيئة والفاحشة راجحة، بل أصبحت راجحة إلى درجة أن القول بأنها تكثر في البلاد المسيحية وتقل في البلاد غير المسيحية ليس ادعاء صائبا، لأن جميع الموازين في هذا الخصوص اختلت وانقلبت، وتنتشر الفاحشة في البلاد غير المسيحية أيضا بسرعة قصوى. और इंसाफ और इंसानी कदरों के हर तकाजे को पामाल कर देती है। इस पहलू से चाइल्ड अब्यूज ولقد نسيت أمرا بهذا الصدد، وهو أنه كلما ازدادت الفحشاء أدت إلى القضاء على جميع القيم البشرية من النبل والعدل وغيرهما. وإن التيار الجديد لإساءة معاملة الأطفال أيضا مقياس يمكن قياس الشقاوة عليه لاختبار ما إذا كانت هذه السيئة موجودة في العالم المسيحي أكثر أم في غيره. दबालिए जाते होंगे, मगर उसके बावजूद हम सोसाइटी को जानते हैं बहुत ही शाज़ हैं,
ولا شك أن العالم المسيحي قد تقدم في هذه الشقاوة والتعاسة على الجميع. أما البلاد الإسلامية فمع علمنا أن مثل هذه الأحداث نادرة الوقوع فيها، إلا أنه لو حدثت فيتم التستر عليها وكتمانها عموما، ولو ظهر بعضها في بلد ما فإنه يقدم مشهدا مهولا فيحاول المجتمع كبتها، فإنها تنمو وتزداد في الخفاء ولو لم يسمح لها القانون بذلك، كما يحدث في هذه البلاد، فإن مثل هذه الأحداث تنمو وتكبر، إلا أن عددا كبيرا منها يظهر للعيان في هذه البلاد، وهذه الظاهرة مهيبة جدا. وهذا تقرير مؤسسة NSPCC أي الجمعية الوطنية لمنع ممارسة القسوة والظلم ضد الأطفال، فإنها الجمعية الوطنية لإنجلترا لإنقاذ الأطفال من التعرض للظلم والقسوة، بل هي بالأحرى لإنقاذهم من ظلم والديهم وليس من الآخرين. لعل هذه الجمعية تعمل لإنقاذهم من الآخرين أيضا، ولكن تركيزها العام هو على الأطفال الذين يبقون في أيدي آبائهم في الظاهر وفي بيوتهم. وهل من ملاذ أكثر أمانا للأطفال من أن يكونوا عند والديهم؟ إلا أن بعض الآباء يسلكون سيرة الذئاب الظالمة تجاه أطفالهم، ولمكافحة هذه الميول ووضع حد لها تأسست هذه الجمعية وتنشر تقاريرها. وقد جاء في هذا التقرير A record rise in reports of child sexual abuse showing 137% increase last year. जिनसी और शहवानी जज्बात का निशाना बने और उन बेचारों को जिनकी कोई आवाज नहीं उनको ارتفاع قياسي في تقارير عن إساءة معاملة الطفل الجنسية التي ازدادت بنسبة 137% في العام الماضي. يمكنكم أن تقدروا الآن أن الكثيرين من الأولاد الذين لا تخرج أصواتهم إلى خارج بيوتهم يتعرضون للإساءة الجنسية. تخنق أصوات هؤلاء المظلومين. ويتضح من بعض القضايا المرفوعة في المحاكم أن الزوجات أيضا ساعدن أزواجهن في مثل هذه الأفعال ضد أولادهن، كما أن بعض الأزواج ساعدوا زوجاتهم أيضا، وترتكب أعمال وحشية في مثل هذه البيوت في هذا العصر المتحضر في الظاهر. تكتب هذه الجمعية الوطنية أن نسبة هذه الاعتداءات وسوء المعاملة ارتفعت في السنة المنصرمة إلى 137%. لقد ورد في هذا التقرير وفي بعض الأماكن الأخرى أيضا، ولكن لا يسعني سرد هذه التفاصيل لأنها حقائق مؤلمة جدا. كما يقوله المحققون أيضا أن هذا المجتمع الحر يخدع الناس بخصوص هذا الأمر، فإنهم لا يبالغون فيه، وإنما لا يذكرون القصة الحقيقية إلا قليلا، لأنه لا يمكن لأي منظمة خارجية أن تدخل في البيوت وتسجل ما يجري من أعمال الظلم في داخل البيوت، فلا يكتشف أمرهم إلا إذا انتبه إليه الجيران أو عرف شيء من سوء حال الأطفال في المدرسة أو بلسان الأطفال الذين يهربون من بيوتهم. وأحيانا يقضي هؤلاء الأطفال الصغار ليلهم في عز الشتاء مجتمعين عند محطات القطار لأنهم لا يجدون أمنا في بيوتهم. فإن مثل أحداث الظلم هذه أكثر بكثير مما يذكر في إحصاءاتهم. هذه هي عقوبة تلك المظالم التي مارسوها على مدى القرون ضد الإسلام، حيث كان يقوم قس بعد آخر ويشن هجمات مشينة ضد رسول الله صلى الله عليه وسلم بكل وقاحة، ولم يكن أحد يمنعه من ذلك. والآن إن قدر الله الذي يتحدى الظالمين من أجل عباده المعصومين قد تحرك، فترى في أزقتهم وشوارعهم وفي بيوتهم صورة عملية صارخة لجميع تلك الكلمات البذيئة والترهات والكذب الذي كانوا يفترون به ضد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما اتهموا به المجتمعات الإسلامية كذبا وافتراء، إلا أنهم يحاولون خنق هذا الصراخ أحيانا حتى لا يسمع. فلا نذكر هذه الأمور لإظهار أي فخر أو شماتة، وليس هو
ما يفخر به، بل نذكره لإظهار قلقنا من أن تلك الميول التي أسفرت بشكل طبيعي عن هذه النتائج الكارثية غدت تنتشر في بلادنا أيضا. فلو لم توقفوا أيديكم وأقدامكم عن التقدم في هذا السبيل فستبلغون مآلا مشابها لمآلهم. وإن أماكن الدعارة وأفلام الخلاعة التي أقيمت الآن بكل وقاحة في البيوت ستترك لا محالة آثارا سامة جدا. فلا أذكر هذا الأمر تفاخرا، بل أذكره تنبيها بأنه عند بلوغ الأوضاع هذه الدرجة التي يتخذ فيها الدين ذريعة للنفاق فلا بد أن تظهر مثل هذه السيئات. وهناك أمر آخر، وهو هل قانون الله تعالى وقدره يظل صامتا دونما تحرك رغم هذه السيئات؟ وهل يترك الله تعالى هذه الأمور تتفاقم وتزداد؟ لا، ليس هذا صحيحا. وعندما يتحرك قدر الله تعالى يصبح دليلا قاطعا على علمه بما كان يجري في تلك البلاد. فمثلا يمكن لبعض المجتمعات أو لبعض العائلات أن تتستر على سيئاتها، ولكنها لا تستطيع تستر على أمراضها لأنها تتكلم وتبدو للعيان، حتى إن موت أفرادها أيضا يتكلم عما كانوا يرتكبونه. لذلك فإنني أوجه في النهاية هذا التنبيه إلى العالم كله أنه إذا كان هناك أمن الآن فهو يكمن في القيم والأخلاق الإسلامية. فلو تلاشت هذه القيم في بلد من البلاد الإسلامية فلا بد أن يكون مسؤولا أمام الله تعالى. ولكن إذا كانوا في الحقيقة يريدون أن يتركوا للأجيال المستقبلية شيئا من الأمن فلا بد لهم أن يعودوا إلى القيم الإسلامية. ولا يوجد في أي تعليم آخر علاج الانحراف الجنسي كما هو موجود بشكل خاص في التعليم الإسلامي. बल्कि सद सिकंदरी खड़ी करती है। इस तालीम पर अगर अमल हो तो अल्लाह के फजल के साथ सोसाइटी अब भी बच सकती है। अब एड्स है إن التعليم الإسلامي لا يجعل الإنسان خليعا، بل هو العقبة الكأداء في سبيل الانحراف والسفالة، بل هو بمنزلة سد ذي القرنين في وجهه، والعمل به يضمن نجاة المجتمع الآن. إن أحد الأمراض التي نزلت عقابا وفق قدر الله تعالى هو الإيدز، وكان فيما سبق أمراض أخرى أيضا عوقب بها مرتكبو الانحراف الجنسي لفترة طويلة، إلا أنها قد أكملت دورتها وقد يعود بعضها مرة أخرى، ولكنها تبدو صغيرة بالمقارنة بالإيدز الذي هو بلاء عظيم ولا يوقف بعد اتخاذ الإجراءات الكاملة للوقاية. في بداية زمن تفشي الإيدز لما كانت قصصه تذكر على التلفاز أسدوا نصائح مرة بعد أخرى، وهي تتلخص بأن هناك علاجا واحدا فحسب، وهو أن تصلحوا أعمالكم وتتحلوا بالحسنة. ولكن بما أنه لم يكن أحد يلقي بالا إلى هذه النصائح ولم يكن يعود إلى البر والحسنة، قالوا لا حاجة إلى إصلاح الأعمال، إنما يكفيكم أن تتخذوا الاحتياطات الوقائية اللازمة. والآن يقولون رغم اتخاذنا الاحتياطات اللازمة لم يتوقف تفشي هذا الداء، لأنه قد تحدث بعض المخالفات في أثناء الالتزام بالاحتياطات أيضا. ثم إلى أي مدى يمكن لعبيد الأهواء أن يلتزموا الاحتياطات إذ تكدر عليهم صفو الملذات؟ وذلك لأن الاحتياطات أيضا تتطلب مقابلا لها، ليس من قبيل النقود وإنما من تقليل متعة تلك الملذات والأهواء التي يتبعونها عشوائيا. وفي بعض الأحيان تتحول هذه الاحتياطات عقابا، فمثلا تستخدم النساء غطاء لعنق الرحم اللولب منعا للحمل. وقد ظهر لي كثير من الحالات في أثناء ممارستي للعلاج بالمثل أن سرطان عنق الرحم قد ازداد لدى هؤلاء النسوة اللائي ركبن هذا الغطاء أكثر من اللواتي لا يستخدمن. जहाँ तक मुमकिन है सख्ती से समझाता हूँ कि ऐसा काम ना करो, क्योंकि गुनाह तो नहीं होगा, क्योंकि डॉक्टर तुम्हें कहता है कि तुम बच्चा ना जनो बेशक,
लेकिन गुनाह नहीं फिर भी अपनी जात के लिए नुकसान। إنني دائما أمنع بشدة من استخدام مثل هذه الأساليب إذا علمت بها، رغم قول الطبيب أنه لا ينبغي الحمل بعد الآن، فليس ذنبا أن تحمل إحداهن. ليس أمامي تقرير أعده أحد بعد التحقيق الشامل، فلذلك يجب ألا يعتبر قولي هذا حجة طبية، إلا أن هذا هو انطباعي لدى معالجتي لبعض الحالات المتعلقة بأمراض عنق الرحم، وأحيانا تصادفني 20 حالة يوميا. فقد كونت رأيي هذا بعد دراسة هذه الحالات المذكورة بشكل عام، أن أحد أهم أسباب سرطان عنق الرحم وورم وانتفاخه هي الذرائع المذكورة التي تستخدم من أجل منع الحمل. هنا أوجه تنبيها مرة أخرى بأن انطباعي هذا لا ينبني على تقرير ما، ولكن يمكن أن ينشر بعد ذلك تقرير يقوي قولي هذا. باختصار، إن الحيطة من اتخاذ مثل هذه الوسائل هي أفضل وسيلة في كل الأحوال. يستخدم البعض مثل هذه الوسائل مضطرين لأن الأطباء أشاروا إليهم بعدم الإنجاب، ولكن البعض يستخدمونها ترويجا للفاحشة لكي يفعلوا ما يشاءون بعدها دون مخاوف أو قلق، فإن الله تعالى يعاقبهم بعقوبات مختلفة، إحداها ورم عنق الرحم وتعقيدات كثيرة فيه، إلا أن عقوبة الإيدز هي الأعظم، والقول بأنها عقوبة من الله يقيني لدرجة يجب ألا يتردد فيه أحد، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد تكلم عنها قبل 14 قرنا في زمان حيث لم يكن يخطر بالبال مثل هذه الفاحشة الموجودة في عصرنا. इस किस्म की बेहयाई का कोई तस्वुर ही मौजूद नहीं था जिसका जिक्र फरमाया जा रहा है। सही मुस्लिम की हजरत नवाज बिन समान वाली हदीस में जहां وفي رواية مسلم जाहिर है कि दज्जाल के ज़माने की बातें हो रही हैं عن النواس بن سمعان حول الدجال، वो ज़माना है जिसको हम तफसील से कतई तौर पर साबित कर चुके हैं कि आज का दौर जिसमें वो सवारियां تذكر أمور تحصل زمن خروج الدجال، وهو ذلك الزمن الذي أثبتنا قطعيا أنه زمننا الراهن الذي اخترعت فيه وسائل السفر تلك التي عبر عنها في رواية باسم حمار الدجال. لقد حققت هذه الأقوام رقيا وازدهارا وظهرت علاماتهم بكل وضوح، لذلك فلا شك في أن عصر الدجال هو هذا العصر الذي نحياه. لقد بدأ الدجال يذوب في بعض المناطق إلا أنه في أوجه في بعضها الآخر. في آخر هذا الحديث ورد ذكر الإيدز كنبوءة يذكرها النبي صلى الله عليه وسلم مع الدجال نظرا إلى الظروف السائدة في عصره. يقول صلى الله عليه وسلم: يتساءل هنا حضرته ألا توجد كلمات كاملة للحديث هنا؟ لأن الموضوع ذكر هنا باختصار، ولكني كنت أتكلم عن حديث تفصيلي وسأعرضه لاحقا، وهو من سنن ابن ماجه. أما الحديث الأول فهو من صحيح مسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في نهاية ذكر الدجال: فيرسل الله تعالى عليهم النغف في رقابهم. والمعنى المكتوب هنا هو أن الله تعالى يخلق الديدان في رقابهم، ولكن المعنى الصحيح الثابت لغويا لكلمة نغف هو أن المراد منه المشاكل في الغدد، ولكن المعنى الصحيح الثابت لغويا لكلمة النغف هو المشاكل في الغدد، وذلك لأن النغف يطلق على الرطوبات البلغومية الجافة الموجودة في طرفي العمود الفقري بشكل غدد، فيطلق عليها أيضا تسمية النغف. فإن التصريح الوارد عن مدلول كلمة النغف يدل على الأماكن التي يمكن أن تتضرر بتأثير هذا المرض، وأبرزها الغدد الصغيرة التي تقع في طرفي العمود الفقري. وبما أن النغف يتعلق بإفرازات الغدد الليمفاوية
لذلك فإن الظن بأن معنى هذه الكلمات أن الله تعالى سيخلق في رقابهم ديدانا ليس صحيحا. هناك سلسلة من الغدد الليمفاوية موجودة على طرفي الرقبة، وتمتد هذه السلسلة إلى الإبط أيضا، وتصل إلى أماكن أخرى أيضا. और जो मरीज एड्स के मेरे सामने आए हैं उनमें से बहुत से ये बताते हैं कि इसका आगाज लिम्फेटिक ग्लैंड की वर्म से हुआ था. وإن حالات مرض الإيدز التي عاينتها قال لي معظم المصابين بها بأنهم تعرضوا في البداية لورم الغدد الليمفاوية. يسأل حضرته هنا أحد الأطباء الموجودين في الدرس: ما رأيك يا أيها الطبيب؟ ما رأيك أيها الطبيب؟ هل هذا صحيح؟ وأخبرني كثير من مرضى الإيدز أنه قد صار لديهم انتفاخ في الغدد الليمفاوية حول الرقبة أولا، ثم زاد هذا الانتفاخ تحت الإبط أيضا، كما أن الغدد نفسها تنتفخ في مرض الطاعون أيضا وتؤلم جدا. فلقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في نهاية الحديث عن الدجال أن هناك مرضا سيتفشى زمن الدجال وهو نغف الرقاب. وحديث آخر يخبر عن خلفية تفشي هذا المرض وفي من يتفشى، فقد ورد في هذا الحديث من سنن ابن ماجه: لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. ये हदीस खुदसी है क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसी बात बयान कर रहे हैं जिसका इल्म गैब से ताल्लुक है. هذا هو الحديث القدسي، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يذكر أمرا يتعلق بعلم الغيب، فلا يمكن أن يتكلم النبي صلى الله عليه وسلم من دون إنباء الله تعالى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لم تظهر الفاحشة في قوم قط، أي لم تظهر في قوم العواقب الوخيمة للفاحشة ما لم يرتكبوها علانية ثم يرووها للناس، وبدلا من الشعور بالحياء يظهرونها علنا. और फिर अपनी बेहयाई को दिखाएं लोगों को, कोई हया महसूस करने की बजाय खुलम खुला दिखाएं. وما ذكرته لكم بخصوص الصور والأفلام التي تعرض على التلفاز أفلا تقدم الصورة نفسها؟ أي أنهم يشاهدون أفلاما جنسية، فقال النبي صلى الله عليه وسلم بأنهم عندما يفعلون ذلك فسيعاقبون بالطاعون الذي لن يكون له مثيل في التاريخ القديم. ومعناه أن العقاب النازل عبارة عن نوع من وباء الطاعون. لا شك أن الطاعون العادي أيضا يصيب أولئك الذين ينكرون الأنبياء، أما العقاب النازل نتيجة ارتكاب الفاحشة فقيل عنه إنه نوع من الطاعون، لأن كلمات الحديث الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم تفيد أن هذا الطاعون سيكون خاصا، وإلا فإن الطاعون العادي له مثيل. وصفحات التاريخ مليئة به. وما يستخدمه الخبراء لمرض الإيدز من اسم له هو نوع من الطاعون. يقولون إنه مرض الإيدز إلا أنه نوع من الطاعون، فهذان التعبيران معروفان لدى خبراء هذا المرض. نضع هذه الحقيقة في جهة، وفي الجهة الأخرى نضع وحي المسيح الموعود عليه السلام. إنها كلمات الوحي وليست تعليقا. لقد ذكرت سابقا أن المسيح الموعود عليه السلام تنبأ بذلك، وكنت أظن أنه ملخص من الوحي وأنه بشرح حضرته عليه السلام، ولكن تبين لي فيما بعد أنه وحي حرفي تلقاه حضرته عليه السلام عام 1907، وهو كالتالي: यूरोप और दूसरे, ये 1907 में हुआ था, यूरोप और दूसरे ईसाई मुल्कों में, यूरोप और दूसरे ईसाई मुल्कों में एक किस्म की ताउन फैलेगी जो बहुत सख्त। سيتفشى في أوروبا والبلاد المسيحية الأخرى نوع من الطاعون الذي سيكون جارفا ومدمرا. अब इसको उस हदीस से आप देखने जोड़कर 1400 साल पहले لم يقل سيتفشى الطاعون، بل قال نوع من الطاعون. فالآن اربطوه بالحديث النبوي الذي
نبئ فيه قبل 14 قرنا ما أوضحه من خبر يرتبط بالحديث النبوي ارتباطا شديدا. فالنبوءتان وثيقتا الصلة فيما بينهما. وبما أن هذا الزمن هو زمن تحقق تلك النبوة، لذلك فقد أوحى الله تعالى إلى إمام هذا الزمان ليذكره بأنه قد حان ظهور ما تنبأ به النبي صلى الله عليه وسلم، لذلك أعلن ذلك بين الناس. وهذا الوحي هو من الوحي النازل على حضرته عليه السلام خلال العامين الأخيرين من حياته، أي بالتحديد عام 1907. أن هذا ما سيحصل في أوروبا وفي البلاد المسيحية الأخرى. بقي السؤال: هل هذا المرض يخص البلاد المسيحية فحسب؟ الحقيقة أن البلاد المسيحية ذكرت هنا نظرا إلى نشر الفاحشة في البلاد المسيحية تحت شعار الحرية في هذا العصر. هذا ما فهموه من معاني الحرية، وبذلك حسب زعمهم قد رفعوا لواء عظيما لحرية الإنسان لكي يفعل ما يريد، إلا أنهم شرعوا يدعون الناس باسم الحرية إلى فاحشة مبغوضة عند الله تعالى، بل يعاقب الله تعالى مرتكبها. لذلك ذكرت بلاد مسيحية أخرى أيضا إلى جانب البلاد الأوروبية. बस मुराद ये हुई इन दोनों हदीसों को इकट्ठा पढ़ने से, उस हदीस को और इस इल्हाम को कि अक्सर व बेशतर. ولكن لماذا سيتفشى هذا المرض في تلك البلاد؟ ورد تفصيله في الحديث النبوي الشريف. فالمراد بعد الجمع بين هذا الحديث والوحي المذكور أن هذا المرض سيتفشى غالبا في البلاد الأوروبية أو المسيحية، والسبب في تفشيه هو تهافتها على الفاحشة. وبما أن السبب هو شيوع الفاحشة فسيتفشى المرض حيثما كان السبب، وذلك لأن الله تعالى لا يأتي بما يخالف مبادئ العدل، حيث إذا ارتكب مسيحي الفاحشة عاقبه، وإذا ارتكبها مسلم تركه بدون عقاب. فعند قراءة هذا الحديث والوحي معا يتضح الأمر ولا يبقى أي إبهام. والآن أقدم لكم مراجع بصدده. العجيب في الأمر أن هذا المرض لا يصاب به المتزوجون نتيجة علاقاتهم الزوجية، سواء أكانت لأحد زوجة واحدة أم 4 زوجات أم أكثر، كما يكون في إفريقيا، شريطة أن يكونوا أوفياء لبعضهم بعضا ويحققوا مقتضيات الحياء، فلا يمكن أن يصابوا بهذا المرض لأنه يتعلق بالفاحشة، بل بالأحرى يتعلق بالخيانة الزوجية، أي أن يخون أحد الزوجين الآخر ثم يزيد من علاقاته غير الشرعية. दूसरा इसका ताल्लुक एक ऐसी बीमारी से है जिसके नतीजे में लूत के ज़माने में. كما يتعلق هذا المرض بسيئة أخرى كانت موجودة لدى بعض الناس في عهد لوط عليه السلام، فدمرت بسببها قراهم ومحيت من على وجه الأرض. لقد ذكرت هذه السيئة في قوم لوط لأن هذا المرض تحول في زمن لوط عليه السلام إلى مرض عام، حيث انتشرت السيئة في القوم كلهم. لذلك قرر الله تعالى أن يقضي عليهم ويبيدهم من على وجه الأرض. وهذه هي السيئة التي تؤدي إلى الإصابة بالإيدز من الدرجة الأولى، أي العلاقات الجنسية مع الجنس نفسه. يعني हम जिन्स से जिनसी इख्तिलात, कई यहाँ के मुसन्निफीन ने पहले इससे जब एड्स का वजूद भी नहीं आया था एक किस्म का कुछ. قبل تفشي مرض الإيدز تكلم بعض المؤلفين عن هذه السيئة المنتشرة في مجتمعهم، وطعنوا في ذات الله تعالى مستثيرين غيرته، وقالوا: ألا يقوم قوم سدوم وعمورة ضدك يوم القيامة بحجة أن السيئة التي أجهزت عليهم بسببها ترتكب اليوم أيضا في كل مدينة وفي كل قرية وبلد ولا تحرك ساكنا. لم يكن هؤلاء المؤلفون يعلمون أن الله تعالى لا يجلس صامتا، بل إن لصمته أيضا مفاهيم تتكلم إذا كان لديكم قدرة على فهمها. فإن مرض الإيدز رد على هذا النداء الذي رفعوه إذ قالوا لله تعالى: أين ذهبت؟ أين غيرتك الآن تجاه شيوع هذه الفاحشة؟
ये जो सजा है इसका इस बीमारी के साथ एक गहरा जोड़ है और बेहयाई और हम जिन्स से जिन्स परस्ती ये दोनों इकट्ठे चलते हैं। فإن لهذه العقوبة التي تظهر على شكل هذا المرض المذكور علاقة وطيدة بارتكاب الفاحشة والعلاقات الجنسية مع الجنس نفسه، وهذان الأمران متلازمان، ولا يتفشى هذا المرض إلا عندما تكثر السيئة المذكورة وتظهر العيان، فإن كل هذه الأمور مرتبطة ببعضها البعض. والسؤال الذي يطرح نفسه هو: ما علاقة عقوبة هذه السيئة بهذا المرض المذكور؟ वो इसलिए था कि खुदा ताला ने जिन्स में लज्जत महज लज्जत की علاقة هذه العقوبة بالمرض المذكور هي علاقة قرية لوط بالعقوبة التي حلت بها فأهلكت. ولقد وضع الله تعالى اللذة في ممارسة الجنس للحفاظ على نسل الإنسان وتنميته لا لمجرد الاستمتاع، وهذا هو القانون السائد في خلايا جميع أنواع اللذة في الحياة. لن تجد موضوع اللذة إلا مرتبطا بتحقيق فائدة ما، فعند مراعاتنا لتلك الفائدة نتلقى درسا عظيما في الارتقاء. لقد طالعت تاريخ الارتقاء من هذه الناحية، وأقول لكم يقينا إن كل حاسة من الحواس الخمس ارتقت بدوافع الاستمتاع بلذة ما، إذ كلما أعطي الإنسان لذة نشأت عنده حاسة للتلذذ بها، وكلما تولدت عنده حاسة تولدت لديه لذة يتلذذ بها من خلال تلك الحاسة. وهناك هدف من وراء كل شيء، وهناك ترابط بين اللذة التي يحصل عليها الإنسان لدى أكله وهو جائع وعند ممارسته الجنس. और भूख के जरिए जो लज्जत हासिल होती है इनमें आपस में एक जोड़ है। इंसान को खाने में बेहद लज्जत महसूस होती है। يشعر الإنسان باللذة الكثيرة عند الأكل، بل أعظم ملذة يومية للإنسان هي شعوره بالجوع ثم تناوله الأكل، فكلما اشتد الجوع ازدادت لذة الطعام، وذلك لأنه عند ازدياد الجوع يوشك الإنسان على الموت، فتشتد لديه رغبة في البقاء. فهذه هي اللذة التي تحولت إلى الغدد في أفواهنا، وأصبحت حاسة الذوق، وتحولت إلى حاسة الشم، وتمركزت في أنوفنا، وتحولت إلى شعورنا بالحر والبرد، ودخلت في خلايانا، وكل ذلك أدى إلى خلق نوع من اللذة. فهناك لذة في الحلو، ولذة في المالح، ولذة في الرائحة الزكية، ولذة في اللمس، وغيرها وغيرها. बका के लिए जो चीज जरूरी थी उसमें मजा था, और मजा बका में है, लेकिन रफ्ता रफ्ता فما هي حقيقة هذه الملذات كلها؟ إنما هي أن الله تعالى خلق لذة في كل ما يؤدي إلى بقاء الإنسان على قيد الحياة، فإن اللذة تكمن في حرصها على الحفاظ على حياته، إلا أن الإنسان ينساه رويدا رويدا، فإنه لا يأكل يوميا لأنه مضطر إلى ذلك من أجل بقائه، بل رأينا الكثيرين يأكلون وبطونهم مليئة مسبقا، ومع ذلك يتناولون الأشياء من هنا ومن هناك، فإنها لذة محضة إذا صار الهدف إشباعها بعيدا عن الهدف الأساسي الذي خلقت من أجله، إذ تتحول في هذه الحالة إلى مرض، سواء كانت في الأكل والشرب أم في ممارسة الجنس. لم تكن في البداية متعة في الجنس الذي أعطي للحيوانات. نقول ذلك لأننا لا نستطيع أن نصل إلى المراحل التي مرت خلالها الحيوانات، فبإمكاننا معرفة ذلك الأمر والوصول إلى نتيجة أنه لما بدأ الجنس فإن سفره قد بدأ من عدم اللذة إلى اللذة والمتعة، إلى أن وصل الأمر إلى رابط قوي بين العلاقات الجنسية واللذة، وذلك حتى لا يعد الإنسان تنمية نسله ثقلا عليه. इसको आप निकाल लें अगर, तो कितने लोग ये मुसीबत करेंगे और कितनी माएं। فلو أخرجنا اللذة من العلاقات الجنسية فكم من الأمهات يتحملن مشقة هذه العلاقات التي تخلو من رغبتهن الطبيعية، ثم يضطرن لتربية الجنين في بطونهن ل9 أشهر. إنها ستصبح مصيبة إذا خلا الأمر من لذة البقاء. إن ولادة الطفل أيضا ترتبط باللذة، إنها لذة بقاء الاسم الإنسان. كل إنسان يرغب في البقاء على الحياة وتوسيع نطاق شخصيته، وهذه الصفة الأساسية التي فطر عليها الإنسان، وكل ما يساعده على تحقيق هذه الرغبة يولد له متعة ولذة.
एक अरब साल में لم تخلق هذه اللذة فجأة، بل نشأت بعد سفر طويل ممتد إلى مليار عام. تعلمت الحياة فيه التلذذ بالأشياء الممتعة، وذلك لأنه لم تكن هناك إمكانية لأن تتحول هذه الملذات إلى لغة الجسد الإنساني حتى يفهمها بسرعة ويتمتع بها. ولذا فقد مر الجسد الإنساني بالارتقاء، ونشأ الجنس من خلال رغبة الإنسان في البقاء في المستقبل. فعلاوة على ذلك، كل ما يؤدي إلى توسيع نطاق شخصية الإنسان وتنميته يولد متعة ولذة، وكل شيء يمتع الإنسان بالشعور بالغلبة والقوة على الآخرين أيضا يولد لديه متعة. ولأجل ذلك نرى في العالم الساسة الظالمين الذين عندهم الرغبة في الوصول إلى سدة الحكم إلى درجة الجنون. قد يقول الإنسان العادي: ما أتعس حياتهم إذ يتيهون هنا وهناك، يدقون أبواب الناس لأتفه الأمور، ويشفعون للناس عبثا، وينفقون أموالا طائلة، ويتحملون أنواع المصائب من دون أن ينعموا بالراحة والسكينة. فلماذا يقومون بكل هذا يا ترى؟ ذلك لأنهم يشعرون باللذة عند سيطرتهم على الناس، وكأن نطاق أنفسهم قد توسع ليشمل نفوسا كثيرة. ومن هنا تتفتق رغبة في الغلبة على السياسة والحكم والثروة وغيرها. لقد وضع الله تعالى نظاما للاستمتاع بكل لذة، فإذا دأب الإنسان عليه مدة طويلة جدا تحول إلى غدد في جسمه. أما في بداية هذا السفر فلا تتشكل الغدد في 10,000 أو 20,000 سنة، ولكن هذه اللذة تتقوى يوما بعد يوم، وتظل هذه الظاهرة في ازدياد مستمر. فإن الرغبة في الحكم وجعل الآخرين عبيدا ونزعة جميع الثروات نابعة عن الرغبة في توسيع نطاق نفس الإنسان، وهو ما يشعر الإنسان باللذة به، سواء أتحول الأمر إلى غدد في جسمه أم لا. وإن رغبة الإنسان في الحياة الدائمة تبعثه على مثل هذه الأفعال التي يرمي من خلالها إلى كسب السمعة والشهرة. أحد الجنرالات يقوم بإنجازات عظيمة ويقدم تضحيات جساما، وأحد الجنود يقدم تضحية كبيرة إلا أنه لا يشعر بأنه يقوم بذلك من أجل البقاء، أي أنه سيموت ولكن اسمه سيبقى خالدا. فإن سلسلة هذه التضحيات ترتبط برغبة الإنسان في كسب السمعة والاسم، وتناثر الإنسان وسيلة لبقاء اسمه الآيل إلى الفناء، لذلك جعلت فيه اللذة. أما مرض الفاحشة الذي يمارس فيه الشذوذ الجنسي فهو إعلان من قبل الإنسان بأن الله تعالى قد جعل اللذة في هذا الفعل، فنشكره، ولكن لن نمارسه لتحقيق الهدف المنشود، بل نحيد عنه ونستخدمه من أجل التمتع بالملذات واتباع الشهوات. فماذا عسى أن يكون الرد على مثل هذا التصرف؟ إنما هو أن يتم القضاء على مثل هؤلاء الناس، وسيقول الله تعالى بأنكم إن لم تعترفوا بالتناسل والتوالد فلا حياة لكم، فلستم جديرين بالبقاء على قيد الحياة، والأفضل أن تبادوا وتمحوا من على وجه الأرض. هذا ما فعله الله تعالى مع قرى لوط، وهذا ما يفعله الله تعالى اليوم أيضا. لقد أرسل الله تعالى مرض الإيدز مصحوبا بهذه الرسالة نفسها مرة أخرى: أنكم إذا أصررتم على هذا الموقف فلا بد أن تبادوا، فليس هناك ما ينافي العدل في قوانين الله تعالى ولا تعارض فيها. إن الله تعالى هو لا يتغير مع تغير الزمن مهما طال، ويعمل قانون قدرته عمله كما كان يعمل في السابق. سأقرأ بعض الإحصائيات المتعلقة بالإيدز فيما بعد، لأن الوقت قد انتهى الآن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان